السلام عليكم البنات، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وفي صحة جيدة. اليوم جبنا لكم هاد المبره المحفره في هاد اللون البيج، دخلنا عليها الموطارد كيف ما كتشوفوا. بالنسبة للمخده deux faces، فيها 12 مخده deux faces، وفيها 4 طلامط، واحد فيه 3.5، واحد فيه 2.5، واحد فيه 42، واحد فيه 2. بالنسبة للطلامط واحد فيه 3.5، واحد 2.5، واحد 2، واحد 42. وبالنسبة للمخاد فيهم 12 مخده على هاد الشكل هذا deux faces. وبالنسبة للثمن كيبقى ثمن جد مناسب اللي هو 900 درهم. طلامط جداد، حنا البنات ما كنديروش القديم، طلامطنا كلهم جداد. اللي بغى شي حاجة يتواصل معنا على الرقم الظاهر على الشاشة اللي هو 06 04 34 63 75. اللي بغى شي حاجة مرحبا والف مرحبا يتواصل معنا.